السلام عليكم المشاهدين، كيف انتم؟ بخير لاباس؟ احنا جينا معاكم في فيديو جديد. انتم المشاهدين شوفوا على خضوره هنايا، شوفوا شوفوا شوفوا. شوف تبارك الله الربيع يا شوف على خضوره، شوف الناس تبارك الله، شوف الربيع، شوف الربيع تبارك الله هي، شوف الزرع. شحال ما خرجنا لهنا مع رمضان وهذه كنا كاع كنخرجوا. شوفوا المشاهدين، شوفوا على خضوره تبارك الله، والشتا كطيح. بدات هيا عاد بدات المشاهدين. شوفوا شوفوا. يلا المشاهدين تبقاو تدعمونا ب like، راه كاين اللي كيدخل يتفرج في الفيديوهات السابقين وما كيدير لنا لا like لا commentaire لا حتى حاجة. راكم المشاهدين المرة تكونوا كتفرجوا في شي فيديو ديروا لنا like ودعمونا. يلا تهلاو المشاهدين، ها انتم سمعوا الشتاوات تبارك الله تبارك الله، شحال ديال الشتا، الخيرات ديال سيدي ربي المشاهدين. ها انتم شوفوا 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 شوفوا. ها انتم المشاهدين، ها انتم عرفتوا هاد البلاصة، هاد البلاصة المشاهدين راه كيكونوا فيها القنيات. ها هي المشاهدين، هاد الحيطة هادي تيكونوا فيها المشاهدين، عرفتوا شحال ديال القنيات تما دايرين كيدول. ها انتم المشاهدين، شوفوا المشاهدين، المهم راه زي الشتا. يلا تهلاو تبارك الله. الماء شوف، صلاة على النبي. شوف غادي نسولوا المشاهدين، عندك امل طيح تما على تجي في الماء. شوف شوف تبارك الله، شفتي؟ شوف تبارك الله، شوف الربيعه محمد، شوف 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 بقوله، كاينه البقوله تما وحيدناها البقوله تبارك الله. والصلاة على النبي على الخير تبارك الله. شوف تبارك الله الماء، راه بلاد الناس دخلين فيها دابا، دابا راه بلاد نيب جنيب. شوف الصلاة على النبي، شوف شدها شدها محمد، عندك تطيح في الماء. امال بغيتي تهبطي لهنا في الماء؟ بغيتي تهبطي هنا في الماء؟ نضربو شي سالطو هنا يا محمد. شوف شوف تبارك الله، شوف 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 صلاة صافيا. هادو راه جايين من عين كبير هادو. عرفتي الماء ديال عين كبير فنين. المشاهدين شكون اللي كيعرف عين كبير؟ شوف تبارك الله، كيعجبني انا غير هاد الربيع. لا يا خليها تما، يا خليها تما. يا محمد وكي رجعت عامرين بالتراب. يلا امل اجي، موتور جاي. شوف امل جلسات. يلا المشاهدين ديروا لنا like وشي commentaire زوين بحالكم وتهلاو في راسكم. المشاهدين لنا شي commentaire زوين بحالكم و like وبارطاجيو البنات وشجعونا باش نشاركوا معكم اي حاجة جديدة اللي درناها غنشاركوها معكم يا العزاز الغاليين. وكنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والكومونتيرات ديالكم الزوينين بحالكم، وتحياتي لكم البنات. ها انتم على منظر جميل جدا مع غروب الشمس، كتبان واحد الجو يا سلام.